واقصد في مشيك. واقصد أي اعتدل، القصد الاعتدال، فلا تكن مسرعا إسراعا شديدا، ولا تكن متباطئا متماوتا، بل بين هذا وذاك. وأعدل الناس مشية سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان إذا مشى تقلع في مشيته كأنما ينحدر من صبب، وكان الصحابة يجهدون أنفسهم وهو غير مكترث، كأنما تطوى له الأرض طيا. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، لا يكن صوتك عاليا مزعجا يصك الآذان صكا يوقظ النائم ويزعج اليقظان، ولا تكن كذلك في كلامك متماوتا بحيث يحتاج السامع أن يستعيدك مرارا من أجل أن يفهم مرادك، بل تكلم باعتدال. وعلل ذلك بقوله: إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. شبهه بحيوان ما ذكر في القرآن إلا في معرض الذم: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة، وفي القراءة الأخرى مستنفرة فرت من قسورة. فالذي يرفع صوته دون حاجة الله جل جلاله شبهه بالحمار. وكان العرب يفخرون بذلك، يفخرون بأن فلانا حديد الصوت. لا، رفع الصوت مطلوب إذا كان لحاجة، فإن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا خطب على صوته واشتد غضبه واحمرت عيناه كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم. وكذلك يوم حنين لما انكشف الناس وولوا مدبرين، أمر العباس رضي الله عنه بأن ينادي في الناس: إلي يا أصحاب الشجرة، إلي يا أصحاب سورة البقرة. كان العباس رضي الله عنه جهير الصوت.